بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر عباده المؤمنين باللحمة والاجتماع ونهاهم عن الفرقة والنزاع، والصلاة والسلام على الداعية العظيم والخطيب الحكيم والإمام الرحيم رسولنا الكريم، عليه وعلى آله وأصحابه أزكى صلوات وأتم تسليم. أما بعد، فأشكر الله الذي يسر لي أن أصافحكم عبر هذه النافذة وألتقي بكم على مائدة العقيدة والنقاء والمحبة والإخاء، بترتيب وتنسيق من إدارة المساجد والدعوة والإرشاد بخميس مشيط، وبالتعاون مع جمعية الدعوة والإرشاد بتندحة، فلهم من الله الأجر الكبير، ثم لهم مني الشكر والتقدير، ونسأل الله جل وعلا أن يجعل أعمالنا وأقوالنا في مرضاته. أيها الإخوة والأخوات، إن من أشد الأوبئة خطراً وفتكاً بجسد المجتمع المسلم هو وباء الفرقة والحزبية والجاهلية، ولهذا فقد جاء العلاج من الخبراء في هيئة كبار العلماء، وهم الكبار في علمهم والكبار في فضلهم والكبار في سنهم والكبار في نصحهم، وأصدروا بيانا هو في حقيقته وصفة شرعية واضحة جلية، بيّنوا فيه خطر التفرق من الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح، وأدانوا فيه جماعة إرهابية هي الأم لكثير من الحركات الإجرامية، فجزى الله علماءنا خير الجزاء على نفع السائل ودفع الصائل وإيصال الحق إلى الخلق. أيها الأحبة، قرأتم هذا البيان وقرأه خطباؤكم على أسماعكم، وقد اشتمل على 7 نقاط أختصرها في التالي. أولاً، أن الله جل وعلا أمر بالاجتماع ونهى عن التفرق والاختلاف. قال تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. وشيء نكرة في سياق النفي فتفيد العموم، أي أنك أيها العبد المؤمن لست منهم في سلوكهم، ولست منهم في عقائدهم، ولا في سياساتهم، ولا محاضراتهم، ولا كلماتهم وإعلامهم ومؤامراتهم. ثانياً، أمرونا في هذا البيان المبارك باتباع صراط الله المستقيم والاعتصام بالكتاب والسنة. ثالثاً، وجهونا حفظهم الله بترك المراء والخصومات، لأنها أهلكت الأديان من قبلنا، والسعيد من وعظ بغيره. رابعاً، ذكرونا بقول الله جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعاً ولا تفرقوا. فأساس الاجتماع هو الاعتصام بحبل الله، وهو قرآننا وسنة نبينا عليه الصلاة والسلام. خامساً، حذرونا من الجماعات ومن الانضمام لها أو التعاطف معها، وبينوا أن جماعة الإخوان المسلمين هي جماعة منحرفة وضالة، لا تعتني بالعقيدة الصحيحة ولا بإصلاح المجتمع، بل همها هو منازعة الحكام وإثارة الفتن وزعزعة التعايش في الوطن الواحد ونشر الإرهاب في العالم. سادساً، الحكم على جماعة الإخوان بأنها جماعة إرهابية تتستر بالدين، وختموها بهذا الملخص الحكيم فقالوا: فعلى الجميع الحذر من هذه الجماعة وعدم الانتماء إليها أو التعاطف معها. ومما سبق من بيان علمائنا الأفاضل
ومما يقرأه كل مسلم عاقل منصف من حال هذه الجماعة عبر التاريخ الأسود لها يتضح التالي: أولاً، أن التحذير من هذه الجماعة الإرهابية، أي جماعة الإخوان المسلمين، لا ينطلق من منطلق سياسي يتغير بتغير هذه السياسة، بل هو منطلق من منطلق شرعي ثابت راسخ، إذ أنه جاء من علمائنا الكرام. ثانياً، أنهم فرقة خارجية إرهابية لا تختلف عن آبائها الأولين وهم الخوارج، بل هي امتداد لهم. فأول قائد لهذه الفرقة، فرقة الخوارج، هو عبد الله ابن سبأ، وآخر قائد لهم هو الدجال، كما قال صلى الله عليه وآله وسلم في حق الخوارج: كلما خرج لهم قرن قطع حتى يخرج في آخرهم الدجال. كذلك أن من أساليبهم السرية والتكتم والتلون والتقية بحسب المصلحة. ليس لي في الحزب شكل ثابت، حين أهوى يصبح المضمون شكلي، وواحدهم يدور مع الزجاجة حيث دارت ويلبس للسياسة ألف لبس. كذلك من الأمور التي نفهمها أنه كلما أسأنا الظن في هذه الجماعة فإننا نستغفر الله، ليس لأننا قد أخطأنا، بل لأننا قد قصرنا في إساءة الظن. يجب أن نسيء الظن فيهم أكثر. كذلك من الفوائد أنه لا يكفي أن نكره هذه الجماعة، بل يجب علينا أن نعرفها. فكراهيتنا لجماعة الإخوان المسلمين الإرهابية غير كاف للعلاج. يجب علينا أن نعرف هذه الجماعة حق المعرفة. وأقول: يجب علينا جميعا أيها الإخوة والأخوات أن نكون مع بلادنا وقادتنا وعلمائنا ووطننا في وجه السمائم والأمواج العاتية. فإن جماعة الإخوان المسلمين تمنت يوما وحاولت أن تدمر سور وطننا العظيم، ولكنها بحمد الله قد فشلت، ولم يبق لها إلا الأمنيات، والأمنيات لا تكفي، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. وفي ختام هذه المحاضرة أشكر الله سبحانه وتعالى الذي هيأ لنا هذا اللقاء، ثم إني أشكر وطني الغالي وقادته وعلماءه ووزراءه. وعلى ذات الطريق فإني أشكر وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد، وعلى رأسها وزيرها الموفق والمسدد فضيلة الشيخ معالي الشيخ الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ حفظه الله تعالى. وأشكر كذلك فرع وزارة الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير. وأشكر على ذات الطريق إدارة الدعوة بالفرع، وأكرر شكري لإدارة المساجد والدعوة والإرشاد بخميس مشيط، وكذلك جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بتندحة على إعطاء هذه الشرفة لأصافحكم وألتقيكم. والشكر لكم أنتم أيضا أيها المستمعون والمستمعات على إعطاء هذا الوقت وعلى الاستماع وجميل الإنصات. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا جميعا بحفظه، وأن يدمر الأعداء،
وأن يكشف أسرارهم، وأن يهتك أستارهم، وأن يرفع عنا وعن أمة الإسلام كل بلاء، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.